بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم. احنا جينا اليوم باش نتكلموا على واحد الموضوع هو الماء. الماء في موليناس وشارع يحيى خباني، جورج كليمونسو، ابراهيم رايس. هنا راهو ناقص الماء مدة واحد 10 ايام، هي ملي بدا mais وحنا نساكريفيو. انا نجري ونروحوا يطلقوا لنا، يسقموا لنا، يروحوا سقم من بعد يطلق لك deux reprises، من بعد تعاود تروح ومنا ما كاش مشكل يجينا. بصح دوك عندنا trois reprises، حاب يقول ثلاث خطرات الماء ماهوش يجي قوي. بصح حنا واش انا نديمونديو من ولاد حومتنا موليناس 1 و 2 3 واللي ما عندهمش واللي جاهل ما يوقف مع وليد حومته، ماشي دير citerne تسماك سلكت روحك. انا نشوفوا الناس كانوا يريكلاميو، الناس داروا citerne ولا ما يحوش. كاين ناس كاريين، كاين ناس ما عندوش هو وين يرقد، هو ما كاش وين يرقد، ماشي يدير citerne، هو ما كاش وين يرقد، ما وين راح يدير citerne. دوك ولا فوق الصح خليو جيرانكم على الاقل، حنا ما نطالبوا حتى حاجة، على الاقل عيط 10 94 15 15 15 94، هذاك تعيط la direction باش هاد la direction تفهم باللي كاين مشكل في موليناس، مشكل في بوفريزي. ما على الاقل ما تقدرش تروح، حنا كاين اللي يروح، ما تقدرش تروح للسيال، بصح على الاقل تعيط في التليفون، حومه كاع تعيط، هما هذه الحومه هذه ياخذوها بعين الاعتبار باللي كاين مشكل، يعيطوا البلوغين شوفوا هاد الحومه. حنا ابسط الامور تبخلوا تليفون ما تقدروش تعيطوا تليفون. يا ربي انا نهضر مع السيار يقول لي حومتك ما تريكلامي، راكم tout va bien. انا نهضروا يا ولاد الحومه، على الاقل كاين الناس ما عندوش وين يدير citerne، الا سلكت روحك ب citerne تسلك، بصح يجيو نهار ما يجيكش تفرغ citerne ويجيك ما يجيكش 15 يوم، تماك انا ما نوقفش معاك. وشو هادو الناس اللي يسوفري ما يوقفوش معاك. يا عجبه لما ما كاش ولاد حومتكم راهم يسوفريو. ها جامع الاصلاح هنايا، شارع يحيى خباني جنب بوخالفه وروح بها حتى الملك حداد، ابراهيم رايس، وين دار شنتوف، وين دار بوزيد، وين ولاد حومتنا حومه، وين دار الزقاي ما كاش الماء، باطمه تاع عافية لتحت، وين دار حمادة ما كاش، زيد حبط بالدروج لتحت تاع العوينة، وين دوك حنا رانا ولاد الحومه. دوك تكاتف الجهود الجميع نخدموا حومتنا، سواء حفاري ولا الماء ولا اي حاجة في حومتنا، ولا دوك الدرك يطيح. انا كاين ثلاث عباد يوم يجروا في السيارة، ثلاث عباد، انا ويوسف بوزيد ومراد بالقايد. هذه حومه، هذه ماشي تاع هاد الناس كاع، تاعنا كاع. انا نهضروا كاع يتيك، على الاقل ما تبخلوش تليفون، ما تروحش واحد ما يقول لك روح خلي خدمتك، على الاقل تليفوني رفد la quittance من اللور كي تلف لك كاع la quittance عيط قال يا جماعة الخير انتم مصلحة السيار، حنا عندنا problème، ما عندنا، ما جاناش ثلاث خطرات الماء، ما جاناش trois fois، ما جاناش quatre fois. باش هاد الناس انا كي نهضر مع تاع السيار يقول لي حومتك ما تريكلاميش، ما كاش خمس عباد في موليناس كاع يعيطوا خمس عباد، قال لي عيطوا خمس عباد، هذوك ولا هذه حومتنا، هذه دارنا. دوك الانسان واش يواسي الانسان؟ على الاقل ماناش نقولوا تحبطوا، على الاقل الانسان يريكلامي في التليفون، يا خويا دير réclamation تاعك، يا اخي رانا الحومه كاع تخلص الماء، راك تروح انت كي تجيك trimestre تروح تخلصها، حقك باش تريكلامي حضاري قانونيا نريكلامي. ما حبوش يسمعونا نروحوا la direction، 15 94 تعيط، تخرج لك كاين واحد الامور تتبع انت واش يقولوا لك، من بعد تهضر مع ياخذوا المكالمة تاعك. وحنايا كيكونوا بزاف المكالمات من la direction يعيطوا البولوغين يجيو ريكليو الامر، ولا حنا ما نعيطوش. انا نروح نريكلامي يقولوا لك اسمع ما حومتكم ماهيش تريكلامي، هذه لا انسان يكون واقعي. كاش اضافه خويا مراد؟ ها مراد الهاتف 15 94 حنا رانا نروحوا تما كنعيطوا للمسؤولين باش غا يجيو يريكليوها. عندنا حنا مشكل قبل ما يجينا بوزريعه، حنا تابعين البولوغين، عندنا مشكل باش يريكليو لنا المشكل هذا. وال problème هو problème في بوزريعه، هذه هي مشكل ما يريكليو. قال لك نهار الاربعاء يجوا، حنا ما نقول لكم ما يجي حتى واحد، هما يجوا يدبروا ريسانهم. عيطوا كي يجي واحد ما جاش الماء ولا ما لحقش دارو الماء يرفد code client يعيط 15 94 يتبع كذا، قال يا ودي عندنا مشكل، حنا كاين ريكلامي نروح نتبعك نشكي، بدا قال لي غير انت اللي تجي تريكلامي، واش كاع نسيت ريكلامي. هذه هي ان شاء الله باذن الله تحل. واش كاش اضافه يوسف؟ واش في اضافه؟ قلتوا واش قلتوا انتم، لازم وحنا نقولوا حاجة والله، الماء normalement يجينا من 5 يفوت 3. او ينحوه لنا على 12. حنا ماشي هذا هو الاخر تاعنا، حنا ماشي هذه la quantité. موليناس تبعثوا لي على 5 تاع الصباح، انا لحقني على 10 يغلقوا لك على 11. قدره ما صح. دوك حنا قال لك وكالات من 5 ل 12، انا لحقني على 11 تعمر بالتيه الاولانية. كاين انا بالك يلحقني هكذا بدا يسيل بالعقل، كاين اللي يلحقوا على 10، كاين اللي على 11. machine à laver روح تشوف الحوايج كاع راهم machine à laver. كاين على يلحقوا على 12، كاين على الوحدة. وقت الغلقه، كاين اللي يلحقوا وقت الغلقه. دوك حنا le problème تاعنا راه في château d'eau تاع بوزريعه. لازم دوكا مصلحة السيار تاع بولوغين يتفقوا مع دوك، تهضر مع بولوغين، تهضر مع chef de centre، تهضر معاه يقول لك راهم غلقوا لي من الفوق من ال château d'eau. وهاد الناس تاع بوزريعه شكون يحكم فيهم؟ دوك شكون يحكم فيهم؟ تحبط للسيال يقول لك غلقوا لي بوزريعه. بوزريعه هذه شكون يحكم فيها؟ انا نحوسوا دوك هاد بوزريعه دوك يغلق وقتاش يحب ويحل وقتاش يحب. دوك حنا كاين étrangleur الفوقه، تروح la fantôme tout va bien، ماشي يغلق لك البوفريزي ويروح la fantôme، خاطر كاين cité militaire، كاين عسكر. دوكا normal انا نحكي normal، ما لا رانا مواطنين كاع يعطونا حقنا. ما كان شوف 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 انسان ما اناش انا نهضروا خويا العزيز، ما تغلقليش حنا كاع ولا غلقنا كاع نشربوا كاع. راه هذا راني مواطن وانت مواطن، راك تخلص هذا الماء واحد ما يصدقوا عليك انسان. دوك انت يرحم باباك دوك هاد اللي يكون في الارض تخلصوا انت. الناس في la fantôme ما يخصهمش الماء. والله ما يخصهم. نهار سقموا لنا لينا عيطوا في la fantôme، groupe تاع la fantôme قال لك اسمع الماء ما جاناش خطره، وحنا اول مي وحنا نسوفريو premier mai. Premier mai، من premier mai وحنا نسوفريو مورات. هذاك دحمان دار عافية. كاش ما تهضر سيد علي. ها رانا كاع ب les piscines في الدار. الحمد لله. احنا واش علاه؟ واش لازم منا دوك؟ لازم كلام صارم. لازم نعاودوا نغلقوا الطريق. لا طريق لا بصح نريكلاميو. لا نريكلاميو la force. دوك لازم لنا réclamation exacte. المهم ان شاء الله كما نقولوا نتلاقاو في ساعة الخير، وان شاء الله اذا غلطنا سمحوا لنا، الله غالب حنا دوك رانا plein صيف. هاك تشوف واحد الناس كاين مرضى، كاين اللي عندهم دراري، كاين اللي عندهم عجايز شيوخه ب les couches في الفراش، ما كاش même pas باش يغسلوه. هاك تشوف الشيخ بابا، هاك تشوف دوك ما كاش باش يغسل même pas. هاك تشوف حوايج تاع باباه، حوايجو اكرمكم الله. دوك انسان يكون مريض راهو يواسي les couches تاعو، تحب تغسل له تنقي له ما كاش الماء، ما كاش. ان شاء الله ربي يسلكنا على خير. حنا ماذا بينا كل حاجة تولي بلاصتها، الماء يجينا في العين، اعطونا حقنا. حنا ما كان ما تاع فوضى، ما كان تاع بصح نريكلاميو. انا نهضر مع ولاد الحومه، انا نقول لهم تليفونيو. نروحوا la direction 15 94 ولا غدير لهم الحس ان شاء الله تطلقوها ان شاء الله. ان شاء الله دوك تكونوا في المستوى والباقي على الله. وسمحونا لا غلطنا، خاطر انا نتنرفزوا شوية. انا الله غالب نتنرفز بطبيعة تاع انسان. حاجة كي ما تمشيش عادي. وربي يلاقينا في ساعة الخير. السلام عليكم.